بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أحبائي الأعزاء، مرحبا بكم في قناة التعليمية التعلمية. اليوم إن شاء الله سنتناول درسا جديدا بعنوان حرف الجيم مع الفتحة والضمة والكسرة. إذن حرف الجيم مع الفتحة جا، حرف الجيم مع الضمة جو، حرف الجيم مع الكسرة جي. إذن جا جا جا، جو جو جو، جي جي جي. نعطي بعض الأمثلة. جا با لون، جا با لون، جبلون جبلون. جو لا تون، جو لا تون، جولة تون جولة تون. جو مو ع تون، جو مو ع تون، جمعة تون جمعة تون. جر حن، جر حن، جر حن، جر حن. جي ها تون، جي ها تون، جهة تون جهة تون. جي ما لون، جي ما لون، جي ما لون، جي ما لون. إذن حرف الجيم مع الفتحة
يقرأ جا مع الضمة، يقرأ جو مع الكسرة، يقرأ جي، جا جو جي، جا جبلون جبلون، جولة جولة، جو حرف الجيم مع الضمة، جو جمعة جمعة، جرح جرح حرف الجيم مع الكسرة، جي جهة جهة جهة، جمال جمال جمال. وبهذا نكون قد أنهينا درسنا هذا، وإلى درس جديد بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.